السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم إيه؟ طلب مني عطر من العطور المميزة جدا اللي هو في إبراهيم القرشي، عطور الطباق ومجموعة الطباق من إبراهيم القرشي. الحقيقة إن العطر مميز وليه تميز خاص كده، ليه شيء مميز. ريحته مميزة طبعا. الناس اللي استخدمت العطر الطباقو هتعرف، أو أي نوع من أنواع الطباقة، أو طباقة تنفار أو طباقة منشيرة، أي نوع من أنواع الطباقو اتوظف صح هتشوف ان الطاقه العطريه بتاعته موجوده بشكل مميز وفخمه جدا. على فكره يا جماعه، انا بقدم دلوقتي يعني خدمه، ان انت تصمم العطر بتاعك بنفسك. كمان العطر هيجي لك من انجلترا، عينه صغيره كده هيجي لك عن طريق البريد، طبعا مع نشره بكل المواصفات بتاعتها والمواد الزيوت المستخدمه. طبعا لو انت حابب الخدمه دي، يا ريت برضه تواصل معايا. برضه هسيب لك فورم تملى فيها البيانات بتاعتك في وصف الفيديو، تقدر ان انت تستخدم يعني تحصل على العطر يعني. طيب خلينا ندخل على العطر ونشوف ايه المكونات بتاعته، ونشوف ايه الزيوت الموجوده فيه، ايه النوتات العطريه، فلسفه العطر، تخيل مصمم العطر. طبعا احنا قلنا هو عايز يوصل لك اجواء معينه. الحقيقه اللي العطر لما بصيت عليه مميز فعلا، من الزيوت العطريه اللي فيها مميزه. انا هنا ببص له كمصمم عطور مش كمستخدم. تمام. فخلينا نشوف اتجاه العطر. لو انت هتصمم عطر شبه العطر اللي انا بكلمك عليه ده، يعني اتجاه العطر مش لازم تكون 100% نفس مصمم العطور، لان طبعا تصميم العطور ده يا جماعه بيكون شيء خاص جدا لمصمم العطور، محمي بالقانون وكل شيء. يعني اللي انا بكلمك على اتجاه العطر، شخص انت عايز عطر معين، عايز اتجاه العطر يكون نفس اتجاه العطر اللي احنا بنتكلم عليه. فعموما خلينا نشوف العطور المذكوره فيه ايه اللي موجود فيه. طبعا على حسب المعلن، وطبعا بتفرق كتير جدا، مش لازم تاخد على حسب المعلن. اوقات المواقع ما بتعرضش كل شيء موجود في العطر، هو بيكون على حسب على حسب ما هم عايزين يذكروا. لكن احنا بنتكلم على حسب الشمه بتاعتك. انت لما بتيجي تشم العطر، انت ليك حاسه شم، على حسب حاسه الشم بتاعتك بتبدا ان انت تكتب فيه بتدون يعني النقاط العطريه اللي انت شميتها في مقدمه العطر، وتستنى شويه لما العطر يهدى برضه. بعد كده هتظهر النقاط العطريه اللي هي وسط العطر، بعد كده القاعده العطريه. تقدر ان انت تضيف، تقدر ان انت تشيل من النقاط العطريه. ممكن تكون شامم عطر وليكن مثلا زي المسك، في انواع كتير جدا من المسك، بس انت شميت مسك، ممكن تختار نوع تاني من انواع المسك يدي نفس الوظيفه ونفس الاداء، وفي نفس الوقت يحافظ على توازن العطر والنتائج العطريه والفخامه بتاعته، علشان العطر يطلع على نفس الاتجاه. طبعا انت ده شيء متروك ليك. تصميم العطور يا جماعه هو فن، وليس تيبيكال 100% ان انت تحط كل شيء. فده برضو شيء مهم جدا، وعلى حسب احساس مصمم العطور اللي هو عايز يوصله لك. طيب خلينا ندخل في العطر على طول، نشوف ايه المكونات الموجوده فيه. انا حضرت طبعا بعض ال- الحاجات الموجوده هنا. شيء مهم جدا برضو لازم يكون معاك ورقه وقلم، ده يعني الف ب. يعني انا احب كده ان انت تكون معاك ورقه وقلم دايما، تكتب النقاط العطريه، وتكتب كل التدوينات، تكتب الملاحظات بتاعتك. طبعا في ملاحظات بتشمها بعد ما العطر يتخمر. يعني لما بتترك العطر فتره كده، بتخمر العطر، يعني بيفرق كتير جدا معاك. طبعا لو لسه ما عرفتش ذوقك العطري، انا سايب لك رابط في وصف الفيديو تعرف شخصيتك العطريه، بناء عليه بيجي لك يعني رسائل مهمه جدا برضو تعليميه، يعني في حاجات برضو بتجيلك هتستفاد بيها لو انت كمان بتصرف على عطر كتير، عايز تصمم عطرك بنفسك. خلينا ندخل على العطر على طول. احنا بنتكلم على عطر التوباكو المكسيكي. التوباكو المكسيكي في مقدمة العشق خشب الأرز والشوكولاتة الداكنة. الشوكولاتة الداكنة ريحة أسكوتية، طبعا كلنا عارفين الشوكولاتة، كلناها وعارفينها. قلب العطر فيه زهرة اليلك والقرفة، نوع من أنواع الزهور موجودة فيه. طبعا في اليالنج يالنج تقدر ان انت تستخدمه. ممكن تقدر تستخدم زهرة الفاونيا برضه في وسط العطر. والقاعدة العطرية هنا احنا بنتكلم على العنبر والتبغ، وده شيء مهم جدا اللي هو اهم شيء في محور الموضوع. تمام. والورد. تمام.
الورد هنا بقى ممكن يكون ورد طائفي، ممكن يكون ورد بلغاري، ممكن يكون اي نوع عفوا كشمير. كشمير برضو فيها نوع من انواع الورد جميل جدا مميز. طب العطر ده هنصممه ازاي، ولا هيكون يعني نظامه ايه؟ طبعا احنا عندنا معطيات، المعطيات اللي موجوده عندنا اللي احنا نشتغل عليها، ونقدر نضيف زي ما قلت في بدايه الفيديو، نقدر نضيف اللي احنا عايزينه. تمام. طيب هو العطر المصمم العطور مصممه 100 مللي، احنا مش هنشتغل على 100 مللي، احنا هنشتغل على 50 مللي. ليه 50 مللي؟ لان احنا لسه في التجارب الاولانيه. ممكن تشتغل اقل من كده كمان، يعني ممكن تشتغل على 10 مللي، ما تشتغلش على 100 مللي. بس انا تحديدا في الفيديو ده انا هكلمك آه، على 50 مللي، اللي هو نسبة الزيت العطر. لو احنا بنتكلم على ايدو برفان، احنا بنتكلم على نسبة الزيت العطر 20%. 20% يعني 20 مللي هيكون نسبة الزيت العطر. تمام. بصوا يا جماعة، انا مدون كل حاجة بس عشان مش كل شوية ان انا يعني اوري لك، بس انا بس عايز اوصل لك المعلومة عشان تستفاد، وتكون عارف اتجاهات العطر ده بتكون ازاي، ولا ايه الوضع فيه. طيب احنا قلنا 20 مللي، واحنا قلنا الموضوع متروك لمصمم العطور. فانا هستخدم، انا بالنسبه لي انا احمد شبراوي، هستخدم 25% من الزيت العطري في مقدمه العطر. وده نسبه انا شايفها كويسه جدا ان انا استخدمها، بتكون يعني مميزه، بتدي لي الاداء كويس، وفي نفس الوقت بتطلع اتجاه العطر يكون كويس. طيب في وسط العطر هستخدم 35%، اعلى منها درجه شويه. تمام، يعني اعلى منها نسبه شويه، علشان انا عايز نسبه الزيت العطري اللي موجود في وسط العطر تستمر معاك وقت اطول. تمام. طيب القاعده العطريه، انا عايز حاسه الشم في القاعده العطريه. لما تيجي تشم العطر كده في القاعده العطريه، تحس ان التوتة العطريه اللي موجوده فيه في التبغ موجوده في التبغ وموجوده في العنبر والورد، بديلك ربط بينهم بيكون مميز جدا. طيب سريعا كده بقى نتكلم على ايه؟ احنا كده بنتكلم على النطاق العطريه، الزيوت العطريه عفوا. الزيوت العطريه احنا قسمناها، قلنا في مقدمه العطر 25% من ايه؟ من ال 20 مللي اللي هو الزيت. احنا كده قسمنا الزيت، عرفنا نسبه الزيت كام. فنسبه الزيت اللي هو 20 مللي، احنا هنضرب ال 25% في ال 20 هيطلعوا 5 مللي جرام. ال5 جرام اللي احنا هنعملهم، احنا كده هنشتغل بالميزان. احنا معانا الميزان بتاعنا طبعا زي ما انتم شفتوه اول مره، انا قلت لكم على الميزان ده انا بشتغل بيه. تمام. الميزان لازم يكون دقيق يا جماعه، 0.001. ده 0.01، يعني في افضل منه، عشان بس تبقوا عارفين. برضه هسيب لكم مصادر ليه في وصف الفيديو، برضه تقدروا ان انتوا تحصلوا على الحاجات دي، او لو سجلت برضه في الايميل معايا هيجي لك كل الحاجات دي في الايميل، منين المصادر ومنين كل حاجه. ما تشغلش نفسك بالحاجات دي كلها، سهل جدا ان انت تجيبها سواء من كنت اي مكان. طبعا بيجي لي كومنتات كتيره من مصر، الناس اللي موجوده في مصر في مكان في شبرا بلوله بيجيب الزيوت العطريه الطبيعيه، وتقدر ان انت تخففها. قلت الكلام ده في تعليقات قبل كده للناس اللي تابعتني. تقدر ان انت تجيبها وتخففها 5%، 10%، يعني واحد مقابل 9. 9 قطرات تبدا ان انت يعني لو انت تشتغل بالقطرات يعني. تمام، واحد مقابل 9 من الزيت العطري مقابل 9 من الدي بي جي، تقدر ان انت تخفف فيه عشان تكون الزيت العطر تقدر ان انت تشمه، او تقدر ان انت تستخدمه في ابورد او حاجات زي كده. تمام. طبعا في تعليقات سلبيه مش هتبص ليها، بس خلينا يعني مهم جدا، انا بتعب على الفيديو ده وبتعب على تحضيره. مهم جدا ان انت تعمل لي شير ولايك وكومنت حلو كده منك. لو انت ما استفدتش تقدر تقول لي كمان ايه التعليقات بتاعتك. لو انت عايز عطرك ما تنساش ان انت تسجل فيه الخدمه الموجوده. احنا قلنا التقسيمه بتاعتنا اللي احنا هنقسمها دي الثلاث زيوت عطريه. طيب الثلاث زيوت عطريه الخمسه دول هيكونوا ايه؟ هيتوزعوا على زيتين عطريين اللي هو الشوكولاته وخشب الارض. طيب انا حضرتهم هنا موجود معايا، بس احنا بدل خشب الارز موجود. تمام. طيب بدل الشوكولاته انا هضيف الاقمص. الاقمص بيديني ريحه سويتيه، في نفس الوقت الريحه انا حاببها. ممكن اضيف معاها الياسمين في مقدمه العطر، بس انا مش عايز اضيف الياسمين لان الياسمين لو اتحط في وسط العطر يكون افضل يا جماعه. مقدمه العطر انا عايز زيوت طياره، بس ريحه السويتيه بتاعت الاقمص هيفضل معاك مستمر على طول، وده انا عايزه يفضل سويتي لفتره معينه. تمام. انا مش هزود منه، بس في نفس الوقت هديله لمسه ناعمه.
ده اللي انا عايز اوصله ليك، عايز اوصله للمتلقي، عايز اوصله اللي بيشم العطر، ان انا اديله لمسه ناعمه مع ريحه فرشات كده من الارض، هيكون ريحه مميزه جدا. طيب دول هنحطهم قد ايه؟ هنحطهم، هنقسم الخمسه بقى على ايه؟ على الزيتين، على ايا كان عدد الزيوت اللي في مقدمه العطر ووسط العطر او القاعده العطريه. فنقسم 5 على 2 هيطلعوا 2 ونص. كذلك الامر في ال 35% هيطلعوا 7 قطرات، هنقسمهم على زيتين برضو موجوده في وسط العطر. طيب القاعده العطريه يكون ايه؟ القاعده العطريه القاعده العطريه هتكون ايه؟ القاعده العطريه هتكون من 40، هتكون 40% في 20 هيبقى 8 قطرات عطريه. طيب 8 مللي، احنا بنتكلم في 8 مللي. ال 8 مللي هنقسمهم على ايه؟ هنقسمهم على 3 زيوت عطريه. تمام؟ ده تصميم العطر اللي هيكون مميز جدا معانا، وهيكون ليه يعني هيكون ليه شيء مميز، ان انت هتوصل لنفس الانطباع اللي انت عايز توصله. طيب بالنسبة، خلينا بقى نشوف في شيء مهم جدا يا جماعة، أنا عايز أفسره لك واسمعني دلوقتي قبل ما نبتدي إن إحنا نشتغل في العطر بتاعنا، وده شيء في غاية الأهمية. ده طبعا المعلن والناس بتقوله كلها، وإن أنت تقدر إن أنت تشوف في أي قناة. لأن النهاردة أنا جايب لك الجديد. إيه الجديد اللي أنت هيخلي العطر بتاعك احترافي؟ أنا هنا عايز أربط بين وسط العطر وبين مقدمة العطر. تمام؟ يعني إيه أربط بينهم؟ احنا ايه قلنا؟ الموديفاير اتكلمت عنه وبرضه في فيديوهات سابقه، وفي فيديو كامل عن الموديفاير تقدر ان انت ترجعوا له في القناه، وبرضه هسيب بوصف الفيديو تقدر ان انت توصل له. تمام؟ تعرف الزيوت العطريه يعني ايه موديفاير، يعني ايه مهمته، وكل الحاجات دي كلها. وفي كتاب برضه تقدر ان انت تحمله عشان تجي لك كل المعلومات. طيب انا هنا هستخدم الهيدروكسيد سيزول اللي هو ده. ليه؟ أنا هستخدمه ليه؟ هستخدمه علشان أربط بين القاعدة العطرية وبين مقدمة العطر. تمام كده؟ طيب كل الزيوت تقدر إن أنت تربط، في زيوت مهمتها إن هي بتربط بين الأخشاب، وتربط بين الزهور، أو تربط بين الحمضيات، أو تربط بين العنبر وبين الأخشاب. فده مهمة الموديفاير. مهم جدا إن أنت تعرف الحاجات دي كلها عشان إن أنت تربط بين الاتنين. طيب انا عايز اربط بين ايه؟ القاعده العطريه ووسط العطر. طيب اللينانول فين اللينانول؟ طيب اللينانول، انا قلنا الهيدروكس ده هربط بين عفوا انا قلت قبل كده بين المقدمه وبين الوسط. لا، انا بقول لك بين الوسط، مهمته عفوا بين الوسط وبين القاعده العطريه. تمام؟ اختار نوعين من الزيت واختار اللينانول، هربط بين ايه؟ بين المقدمه وبين وسط العطر. طيب الربط ده معناه ايه؟ يعني انا عايز اوصل لك معلومه. الزيوت دي بتكون فيها اتجاهات بتجمع بين الاخشاب، وتجمع بين الزيوت اللي انا عايز اربط بيها، مثلا لو الحمضيات، لو الراتنجات، وتربط بينها. يعني انت المتلقي او اللي هيشم مش هيحس بين ان الزيوت العطريه بتفصل مع بعض، لا، نفس الخط العطر هيفضل مستمر معاك على طول. وده برضه هيفرق جدا معاك عشان تحس بجمال العطر، والفخامه بتاعته هتكون موجوده معاك على طول. تمام؟ فده برضو مهم جدا للزيوت العطريه. طيب التقسيمه اللي احنا قسمناها دي في البدايه هنعمل فيها ايه؟ المفروض والصح ان احنا الخمسه دول، مش خمسة جرام اللي احنا قلنا عليهم في مقدمه العطر دول، بدل ما اقسمهم على اتنين اللي هو خشب الارض والشوكولاته، او اللي هنا الاقمص اللي انا هستخدمه الاقمص، لا، هنقسمه على كام؟ على ثلاثه. ليه؟ لان احنا عايزين ربط بين المقدمه وبين وسط العطر، فاحنا هنقسمه على كام؟ على ثلاثه. تمام؟ هتحسبها بقى وتشوف الحسبه معاك على ثلاثه هيطلع قد ايه، وكذلك وسط العطر وكذلك مقدمه العطر. طب انا هنا هربط ازاي بقى؟ انا كده خلاص، انا عرفنا كده كل المعطيات بتاعتنا، وهنبدا ان احنا نشتغل. طيب نشتغل. المفروض ان احنا معانا ديزان. تمام؟ انا بس عايز اوصل لك الفكره يا جماعه عشان توصلك المعلومه، وتبدا ان انت تشتغل بخشب الارض. تمام؟ معانا الكاسه بتاعتنا اهي. الناس بس اللي بتقول لي عايزين نشوف الزيوت العطريه، طبعا انا سبت لك الزيوت العطريه كل موجود قدامي طبعا زي ما انت شايف دلوقتي على الشاشه. تمام؟ دي الزيوت العطريه الموجوده قدامي، وده اللي انا هشتغل فيه.
طيب احنا كده بنتكلم على ايه؟ بنتكلم على الزيوت العطريه. هنحط الكاسه دي فاضيه الاول على الميزان، ميزان اهو يا جماعه. بنحطها الاول على الميزان فاضيه، نصفر الميزان علشان يديلك القيمه بتاعتها دي صفر. تمام، ونبدا ان احنا نشتغل في الارز. احنا قلنا كام؟ احنا قلنا بسم الله، احنا قلنا 5 جرام في البدايه. ال 5 جرام ده احنا قلنا هنقسمهم على كام؟ هنقسمهم على 3 زيوت عطريه. يعني احنا بنتكلم في، لو احنا اتنين يعني اقل من، يعني من اتنين ونص على حسب مزاجك. يعني انت ممكن تضيف الاقمص قبل، يعني ازيد شويه. ممكن تضيف الارز ازيد شويه، يعني ممكن تضيف الارز 3، ممكن تضيف الاقمص 2، يبقى 5. ممكن تضيف من اللينولول شويه. فدي متروكه بالنسبه لي. تمام. خلينا بقى نشتغل كده. طبعا مهم جدا الميزان يا جماعه يكون دقيق عشان ما طيب انا كده ضفت الاقمص، تمام، وهضيف الارز. والافضل ان انت تضيف الموديفاير كمان في يعني الموديفاير تضيفه كمان في مقدمه العطر. احنا قلنا هنضيف اللينانول في المقدمه، فاحنا هنشتغل على مقدمه العطر اهو. طبعا اللينانول يا جماعه الموديفاير زي ما احنا قلنا، احنا هنحط له نفس القيمه بتاعه العطر. يعني ال 5 جرام اللي احنا قلنا هنقسمهم دول، هنقسمهم بين الثلاث زيوت عطريه. تمام، يا ريت بس المعلومه دي تكون واصله لك عشان بس تبقى عارف الموديفاير اللي احنا هنحطه هيكون قد ايه. فانا هنا هحطه مثلا وليكن جرام واحد، احط 2 و2 من الاقمص واحط من الارتس 2. فهنا احنا هنا بنتكلم على 2 جرام، وبنحط من الموديفاير بنحط جرام. فده انا شايفه ان هو شيء مناسب. يعني هيعمل توازن. تمام. كذلك نفس الشيء لما تيجي، احنا كده حطينا الاقمص وحطينا الانانول، هنحط كمان الارز. نفس الفكره برضو. نفس الزيوت العطريه بتاعت مقدمه العطر والقاعده العطريه. المص يا جماعه استخدام مره واحده مهم جدا برضو. مهم جدا النظافه قدامك في المكان، شيء برضو مميز جدا لازم ان انت تنتبه ليه وتاخد بالك منه. طيب احنا كده اما نيجي نعمل العطر، تمام، بعد ما نخلص عطر انا كده وصلت لك الفكره بتاعت الزيوت العطريه وكده، بوصل لك الزيت العطري. طيب ده كده خلاص الزيت العطري انتهى. تمام. طبعا بيكون شويه صغيرين لان انت كميه الزيت العطري احنا عايزينهم بس 20 جرام. تمام. بعد ما ينتهي الزيت العطري ده بتعمل ايه؟ بتسيب الزيت العطري كده زي ما هو يتخمر. يعني ايه يتخمر؟ طبعا تقدر ان انت تستخدمه في اجهزه برضو ان هي يعني بتعمل هزاز للزيوت العطريه، بتخلي الروابط بتاعت الزيوت العطريه مرتبطه مع بعض. كل ما الزيت العطر يكون مرتبط مع بعض، كل ما يكون الفخامه بتاعته ريحته بتتغير. ولازم الملاحظات دي تكتبها. يعني انت دلوقتي بتشم العطر، ده ناقصه مثلا كذا، لا ده انا غلطت مثلا في شيء معين، ده انا ما ضفتش مثلا زيت بالقدر الكافي. ده طبعا لو انت لسه بتجرب، لكن لو انت حسبتها الحسبه الاولانيه اللي انا بقول لك عليها دي، فانت خلاص كده انت شغال بيها. تمام. فبرضو ده شيء يفرق كتير جدا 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 معاك عشان ما تبوظش النسب العطريه بتاعتك. فانت دلوقتي بتشتغل زي ما انا بشتغل كده بالظبط.
تحط الزيوت العطريه كلها قدامك وتبدا ان انت تشتغل الزيوت العطريه كده. طبعا الكاميرا، لو اشوف كده الكاميرا بس جايبه الزيوت العطريه دي، الزيوت العطريه موجوده قدام برضو، مش هتجيبها بالقدر الكافي يعني. بس دي الزيوت العطريه موجوده قدامي، تمام، وانا طبعا سبتها لك موجوده. العطر يا جماعه فعلا مميز مميز مميز. طبعا بعد ما بتخلص في اضافات برضو هقول لك عليها ازاي ان انت تضيف الكحول. بعد ما العطر بتخمر بتسيبه. العطر يا جماعه في عطور بتتخمر بتقعد سنه، سنه 12 شهر بيكون مصمم العطور عاملها. ليه هو بيحطها سنه؟ لان التخمر العطر وتعتق العطر في وسائل كتيره جدا دلوقتي بتخلي العطر فتره اسرع يعني. بس للاسف كل ما انت استعجلت على العطر وطرحته في السوق بدون توازن وبدون تخمر كويس، الشركات بتخسر. لان العميل برضه مش عبيط ما بيشمش وخلاص، لا بيقول لك لا ان العطر ده حسيت ان الزيوت العطريه فصلت عن بعض، اذا الربط بينهم ما كانش على افضل شيء. فده شيء مهم جدا ان انت تعرفه. انت هنا كمصمم عطور او انت هنا بتتفرج عليا، لو انت عايز تصمم عطرك بنفسك، الزيوت العطرية طول ما انت بتبقى رقم واحد واثنين وثلاثة وعشرة في الزيوت العطرية في تصميم العطور هي الأنفة العطرية. وإن أنت تعرف المواد بتاعتك، تعرف ده مهمته إيه وتعرف ده مهمته إيه، وده بيربط إزاي وده ربط ولا ما ربطش، ده يعني إيه اللي بيفرق بين الزيوت العطرية معاك. ده شيء مهم جدا إن أنت تعرفه. اتمنى ان انا اكون وصلت لك المعلومه، اتمنى ان انا اكون افدتك. ما تنساش تعمل لايك وشير، وكمان تبعت الفيديو لحد من صحابك لو هو مهتم بالزيوت العطريه او هو مهتم ان هو يعمل العطر بتاعه بنفسه. وتابعني في المزيد باذن الله في دوره برضو مهمه جدا، برضو دوره كامله بيتم التحضير ليها، هتاخد بايدك من الصفر للاحترافيه في الزيوت العطريه، سواء انت عايز تعمل مشروعك التجاري او كمان عايز تعمل او عايز تصمم العطر بتاعك بنفسك وتكون محترف ويكون عندك شيء يدخل لك في الزيوت العطريه. اتمنى اكون افدتك. شكرا، اشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.